يا كريم عامل ايه؟ بص يا احمد، انا الصراحه مش عارف اجيبها لك ازاي. انا بالنسبه ل20,000 اللي باقيين عليها في القسط، انا مش هعرف اتصرف فيهم. فانا والله محروج منك، مش عارف اقول لك ايه. طب بص يا كريم، خد دول كده. اه، ودول بمناسبه ايه بقى؟ بص يا سيدي، انت واخد مني 100,000 جنيه، وبالفايده بتاعتك المفروض بتدفع 130,000 جنيه، فانت دافع لغايه دلوقتي 110. فدول ال 10,000 جنيه اللي انت دفعتهم زياده فوق ال 100,000. فاحنا عشان في اخر 10 ايام في رمضان، انا مش عايز منك حاجه، وانا راضي بال 100,000 جنيه اللي انا خدتهم. والله تسلم يا استاذ احمد، بجد الدنيا لسه فيها خير. شكرا قوي يا استاذ احمد. يلا الحمد لله. حسابك كام يا ريس؟ انت كده حسابك 50، بس عشان احنا في العشر الاواخر 30 جنيه بس يعني. اشمعنى ال 10 ايام الاواخر؟ تستغربش يا صاحبي، الدنيا لسه فيها خير، واحنا شباب زي بعض فلازم نحس ببعض يعني. شكرا يا صاحبي، ما كنتش اعرف ان الدنيا لسه بخير كده.